تقبل الله منا ومنكم. برنامج ببساطة، وعنوان الحلقة النهاردة بعنوان اشحن. المسلم زي العربية أو الموبايل بالظبط، بيحتاج من حين لآخر إن هو يتشحن. لو جه عليك الوقت لقيت نفسك إن أنت صلاتك مش خاشع فيها، قرآنك ما فيهوش تدبر، أنت حاسس إن إيمانياتك ضعيفة، فاعرف إنك محتاج تتشحن. لأن كما كنا نعلم إن الإيمان بيزيد وينقص، يزيد بالطاعات وينقص بالمعاصي. طب انا محتاج دايما ابقى مشحون، يبقى محتاج تكون همتك عاليه، يبقى محتاج تكون مطلبك عالي. يعني بنجد دايما في طلبه الثانويه العامه لو هو بيذاكر فقط عشان ينجح، فقط ليعدي السنه، بيسقط. انت كذلك برضو، اذا سالت الله عز وجل فاساله الفردوس الاعلى من الجنه. انما لو عايز تخش جنه وخلاص، عباداتك هتكون على هذا المستوى. لكن انت لما تكون انا عايز فردوس الاعلى من الجنه، فتجد ان انت عندك همه عاليه، تقوم الليل وتصوم النهار وتصلي في الجماعات وما الى ذلك، لانك عايز فردوس الاعلى من الجنه. انت عارف ان حتى الحيوانات في هممها مختلفه. الاسد ما ياكلش لحمه بيته ابدا، دايما ياكل لحم طازج. احنا برضو عندنا بني ادمين كده، يعني ما ياكلش للحلال ابدا حتى لو بجنيه، انما لو عنده شغلانه بمليون جنيه بس حرام يقول لك ما اكلهاش. فهو ما ياكلش ابدا لحم بايت، ياكل لحم طازج. انت عارف الصقر لا ينزل الا على حي، همته كده، همته كالصقر. انت عارف الغراب لا ياكل الا الجيفه، ما ياكلش الا لحم ميت، هو همته كده. انت عارف الحيه او التعبان لا تسكن الا بيت قد بناه غيرها، هي مطبوعه على الظلم زي اليهود كده. يعني يروح داخل على بيوت الفلسطينيين ويروح مهدمها ويستوطن مكانهم، هو مطبوع على كده، مطبوع على الظلمه. فعندنا بعض الناس يعني كالحيه. فحتى الحيوانات فيه همميه مختلفه، احنا نفس الكلام. الخنفساء تطردها ترجع لك تاني، مطبوعه على عدم الكرامه، كذلك بعض الناس. يبقى انت محتاج عشان تتشحن وايمانياتك تزيد، محتاج دايما يكون مطلبك عالي. انا مطلبي الفردوس الاعلى من الجنه، يبقى محتاج تكون صلاتي على قدر الفردوس الاعلى من الجنه، ختمي لكتاب الله على قدر الفردوس الاعلى من الجنه، عملي في اعمال الخير وما الى ذلك على قدر الفردوس الاعلى من الجنه. فانا عايزك ان انت لا تدع باب من ابواب الاسلام الا وتتركه، كما يقول الحق سبحانه وتعالى: وادخلوا في السلم كافه. قيام ليل وصلاه وصدقات وكل حاجه. لو لقيت قطه اكلها، لو لقيت طائر شربه، لو لقيت فقير تصدق عليه، لو لقيت شيخ كبير ساعده، لو لقيت طفل فرحه وهات له اي هديه او اي حاجه. فلا تدع اي شيء الا ويعني تبذل فيه المعروف. انت ما تعرفش اي هذه الاشياء تدخلك الجنه. امراه زانيه كما صح في البخاري، امراه زانيه شغلتها الزنا وعملت بهذا العمل لسنوات عديده، فلقيت كلب والكلب كان عطشان فشربت الكلب، فغفر الحق سبحانه وتعالى لها وشكر لها هذا العمل، فغفر لها كل سيئاتها وادخلها الجنه. فانت لا تعلم باي الاعمال تدخل بها الفردوس الاعلى من الجنه ان شاء الله باذن الله تعالى. فعايزين نتشحن، وعايزين ان شاء الله يكون عندنا همه عاليه، وعايزين دائما نكون عندنا طاقه، ولا ننسى ابدا الفردوس الاعلى من الجنه. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك رب واتوب اليك. ونشوفكم ان شاء الله الجمعه الجايه باذن الله تعالى. السلام عليكم.